اهلا بكم مشاهدي قناة ميكانيك الدراجات، يا اهلا مرحبا. اليوم راح نتحدث عن شلون نقدر نصلح مشكلة بسيطة اللي هي اذا اليد معوجة. طبعا هذا الكفر الخارجي بثقبين تقدر تفتحهن. اكيد راح تجي لنا هاي الشغلة طبعا في سلسلة تصليح الدراجة المنغولي، لان اكو سلسلة طويلة راح تصير لها. فهاي اليد عندنا معوجة، سواء من يعني سقطت على جانب من جوانبها او غيره. فعندنا هذا البرغي تقدرون تفتحونه، بس لا راح يبقى عندكم السلك شوين بصعوبة. فساعد نعوف على الجهة ونجي للمكان نفسه. شغلة بسيطة وان شاء الله ما راح تطول عندنا. نفتح البرغي الاساسي، هو ببرغي ونت اصلا. تستمرون بالفتح الى ان يخرج وياكم بالكامل. بعدها طبعا هذا هو نت عادي وبرغي موجود بالاصل. شيء بسيط، شيء سهل وسريع. يعني ما يرد شيء، لكن لازم اتطرق لكم اياه، خاف ما حد يعرفه. طبعا اليدات الاصليه افضل ما تذبها انت وتجيب لك يد ثانيه اللي هي راح تصير ممكن تجاريه. طبعا تحصل الاصليات، لكن ممكن تجاريه اللي هي تنكسر بسرعه، تجيب اصلي افضل. فنسحبها لهذا الجانب الى ان تخرج ويانا المكان الخاص بالسلك اللي هي راح يصير حفره موجوده باليد اصلا. نسحبه ونقدر نستخرجها من مكانها. طبعا يصير على شكل شق، يعني شيء بسيط. فمثل ما تشوفون هسه وين راح نروح للتسخين. هنا بالنار راح نعرض اليد الى الحرارة حتى نقدر نسلط عليها قوة طارق عادية، شاكوش بين قوسين، الى ان نرجع نعدلها بالشكل اللي انتم تحبونه. لا تضغطون عليها بشكل هواي ولا تحمونها بشكل هواي، ما راح تستفادون شيء. فيعطيها حرارة معينة لمدة دقيقة، 30 ثانية ايا كان، وتاخذها الى جهة اخرى اللي راح تستخدم وياها المطرقة. فخلي نروح. جيد، حاليا بعد تعريضها للحرارة نسلط عليها ضربات من جهة واحدة وتكون متوازنة ومتوزعة حتى نرجعها الى وضعها الاصلي. فبهالطريقة هاي بعدين راح نروح المكان الاصلي اللي راح يصير بعد التعديل. مثل ما تشوفون انا عدلتها بشكل مضبوط وحلو. فاللي راح نسويه نرجع ركبها في مكانها اللي المحفور الخاص بها، والحزم موجود حتى يدخل السلك، ونرجعها على مكانها. طبعا وصلت لكم لنهاية الفيديو، وان شاء الله اشوفكم بخير ونستمر بتغطية اصلاح الدراجة. طبعا راح ابدي انا بغير فيديو حتى اوضح لكم هاي السالفة عم ادوخكم بها، اللي هي عن الدراجة المنغولي البطة. فاختم بخير الكلام كلام الله جل وعلا، وقل ربي زدني علما. في امان الله.